السلام عليكم أصدقائي، رجعنا لكم من فيديو جديد وحلقة جديدة. قبل ما نبدأ بهيدا الفيديو بتمنى توصلوا لي هيدا المقطع قد ما بدكم لايكات، وإذا بتحبوني وصلوا لي 3 like وأحبتي، وشكرا إنه وصلنا لهال المشتركين. وأنا بعرف عم بقطع عنكم كتير، صار لي زمان مش منزل مقطع. إن شاء الله بكرة رح ينزل مقطع يا عن ايموجي او Clash of Clans او لعبة. اكتبوا لي بال comment اي لعبة بتكون هي، اكتبوا لي بال comment اي لعبة بتكون هي. ومع السلامة، لهون بكون انتهى الفيديو اصدقائي، ان شاء الله يكون عجبكم. مع السلامة احبابي، شكرا على الدعم الخطير.